أهلا بكم مجددا. مجرد فكرة هي سلسلة أذكر سوف نتحدث فيها عن أشياء كثيرة جدا: الفن والعلم والحياة اليومية، العلاقة الزوجية، الحب، أسرة، طاعة، الرضا، ثم أشكال وأنواع المعرفة من العلوم الإنسانية، العلوم التجريبية، الفلسفة إلى الصوفية وغير ذلك. كنتمنى على أن يكون المنطلق ديال كل فكرة، وهذا ما سأحاوله، هو أسئلة كبرى اللي كتطرح عندنا جميعا حول الوجود، حول الحياة، حول المجتمع، حول الدولة، وحول القيم النبيلة الكبرى اللي كلنا كنقيموا نحلموا بها وكنناقشوها، وكلنا كندعيو بأننا كندافعوا عليها ومن أجلها كنفيقوا ونعسوا ونخدموا ونغوتوا ونهضروا ونناقشوا ونلتزموا وندخلوا الشروقات أحيانا، وندخلوا في حوايج اللي كبر منا نهضروا عليها ونعطيو فيها آراءنا وبيقين، يعني بواحد النوع ديال ماشي غير الحكم المسبق بل بالإيمان بامتلاك الحقيقة، والحقيقة في حد ذاتها هي من المفاهيم الكبرى التي سنناقشها. أنا كنقترح في هذا الوصلة هذه ديال اليوم ديال الفيديو مجرد فكرة حول أنواع المعرفة. غادي نبداو تعريف أولي بسيط نقولوا فيه على أن المعرفة درجات. هادشي معروف. أول أنواع المعرفة هي المعرفة اللي كيكتسبها الإنسان من الحياة العادية، كنسميوها الحس المشترك أو المعرفة الحسية، مع الحياة والاحتكاك مع الناس والمجتمع والطقس والجو والنهار والليل والنعاس والفياق والجسد والألم ديالو ولا الفرحة ديالو ولا كذا، كنوليو كنكتسبوا معرفة بكل شيء، بكل ما يحيط بنا وكل ما نسمع عنه أو نشاهده أو يتحدث لنا عنه منذ صغرنا، من الفكرة الله سبحانه وتعالى حتى الفكرة أبسط الأشياء. فوق من هذه المعرفة هي ملي كندخلوا للمدرسة بصفة عامة، المدرسة النظامية، وكنقرا قراية اللي هي مفكر فيها وممنهجة ومنظمة عبر متخصصين. مع المدة كنكتسبوا معرفة علمية. المعرفة العلمية هي عكس المعرفة الحسية، كتخضع للقواعد والمناهج والشروط باش تسمى معرفة علمية. نجيو لهذا الشيء من بعد في حلقات مقبلة. ثم إلا عطانا ربي الموهبة والميول والشروط والظروف الملائمة، كيمكن نمارسو شي فن من الفنون: الرسم، الرقص، الموسيقى، السينما، الشعر، الرواية إلى آخره، وكنوليو فنانين بين مزدوجتين. مسألة صعيبة جدا وفيها واحد الخلط فظيع جدا. ليس الحرفي المتقن لحرفة ما فنانا بالمعنى الفنون الجميلة. فاش كنوليو فنانة كيولي عندنا معرفة أخرى، أنا شخصيا أعتبرها معرفة أرقى من المعرفة العلمية، ودابا نرجعوا لهذا الشيء نفسروه من بعد. ثم هنالك في نظري المعرفة التركيبية لهذا الشيء كامل اللي هي المعرفة الفلسفية، واللي طبعا هي في مجتمعنا هي أكثر أنواع المعرفة في العالم اللي كتعرض لسوء الفهم، ولكن في بلداننا حنا اللي كتعرض لأكبر مقدار ديال سوء الفهم اللي كيؤدي بعض الناس، ماشي الله يسامحهم، هما اللي ضايعين، ينظروا لهذه المعرفة نظرة تبخيسية تحقيرية، وأحيانا نظرة إقصائية باش ما نقولش شي كلام اخر انطلاقا من الأخلاق. وهذا الشيء احنا غادي نشوفوه بشويه بشويه على ان عنده تاريخ وعنده تراكم ومرتبط بصراع المصالح وصراعات اقتصاديه وصراعات سياسيه عبر تاريخ المجتمعات والصراعات حول السلطه، لان جميع انواع المعرفه داخل اي مجتمع من المجتمعات اما تشجع وينفق عليها او لا تشجع وتقصى وتهمش بشكل او باخر، انطلاقا من انها كتخدم مصالح معينه اقتصاديه وسياسيه. غادي تقولوا لي كيفاش؟ غادي نقول لكم لان كل شكل من اشكال المعرفه كيعطي واحد الدرجه ديال الوعي بالمواطنه، بالحضاره، بالثقافه، بقيمه الانسان، بكرامته، بالحريه، بالعداله.
وبالتالي كتولي المعرفة سلاح اللي كتدخل في موازين القوى داخل الصراع السياسي والمصلحي والاقتصادي داخل كل بلد من البلدان. كلما كان النظام ديمقراطيا كلما كانت أنواع المعرفة الأكثر قرب من العقل والتحليل والنقد واستقلالية الشخصية والرأي هي الأكثر انتشار. كلما كنا في مجتمعنا أقل ديمقراطية كلما كانت أنواع المعرفة الأكثر انتشار ودعم هي تلك التي لا تمكن المواطن من الكرامة والاستقلالية والقدرة على التفكير الحر التحليلي النقدي وبالتالي الاستقلال برأي محدد. هذا تصنيف أولي نخليه حد هنايا. الحلقة المقبلة ندخلوا في التفاصيل ديالها. تبارك الله عليكم. طاب يومكم.